تعد الصحراء المغربية جزءاً من الصحراء الكبرى، لذلك فهي من أكثر المناطق جفافاً في العالم. قلة التساقطات: يصل معدل الأمطار في مناطق كثيرة إلى أقل من 100 ملم سنوياً، وأحياناً تمر سنوات كاملة بدون هطول يذكر. التبخر العالي: الحرارة المرتفعة والرياح الجافة تتسبب في تبخر الماء بسرعة، مما يزيد من قسوة الظروف المناخية. درجات الحرارة المتقلبة: نهاراً تتجاوز الحرارة 45 درجة في بعض الفصول، بينما تنخفض ليلاً إلى ما دون 10 درجات، وهذا التفاوت يعكس طبيعة المناخ الصحراوي القاسي. غياب الغطاء النباتي الكثيف: بسبب الجفاف الشديد لا تنمو إلا نباتات مقاومة مثل الحلفاء والشيح والسرير الصحراوي. الكثبان الرملية من أبرز مظاهر الصحراء، خصوصاً في مناطق مثل مرزوكا والعرق الشرقي والعرق الغربي. أنواع الكثبان: الكثبان الهلالية، وهي الأكثر انتشاراً وتتشكل بفعل الرياح. الكثبان الطولية، تمتد على شكل خطوط طويلة متوازية. الكثبان النجمية، تتكون عندما تهب الرياح من اتجاهات مختلفة. ارتفاعها قد يصل بعض الكثبان إلى أكثر من 150 متراً، مثل كثبان عرق الشاب بمرزوقة. حركتها: الكثبان ليست ثابتة، فهي تتحرك ببطء بفعل الرياح القوية، وقد تتغير أشكالها مع مرور الزمن. تضم الصحراء المغربية عدة سلاسل جبلية وجروف صخرية تضفي على المشهد طابعاً درامياً قوياً. جبال الأطلس الكبير والصغير: رغم أنها ليست كلها صحراوية، إلا أن أطرافها الجنوبية تعد جزءاً من المجال الصحراوي. جبال صاغرو، واحدة من المناطق الأكثر جفافاً، غنية بالأحجار الرملية والنتوءات الصخرية. الهضاب والمرتفعات الصحراوية مثل حماد الدرعا، مناطق صخرية قاسية تخلو من الرمال وتتميز بأرض مليئة بالحصى والصخور السوداء وسهول واسعة. الأودية العميقة والوديان الجافة أو الوديان الفيضية تتشكل أثناء مواسم الأمطار النادرة وتساهم في نحت المناظر الطبيعية. الواحة هي الحياة وسط الموت، وتعتبر جوهرة الصحراء المغربية. أشهر الواحات: واحة درعا، أطول واحات المغرب، واحات تافلالت، واحة فجيج، واحة سكورة.
مصادر المياه. تعتمد الواحات على المياه الجوفية، العيون الطبيعية والأنهار الموسمية. النخيل شجرة الحياة في الواحات، تمنح التمر والغذاء والظل، وتساعد على حماية المحاصيل من أشعة الشمس. الزراعة الواحة تتيح زراعة الفواكه والخضروات والحبوب بفضل نظام الخماسة ونظام السقي التقليدي مثل السواقي والفلاج. البناء الطيني القصور والقصبات الصحراوية بنيت من الطين والقش مثل قصبة أمرديل وقصبة تاويريرت. الحياة البرية. على الرغم من قساوة المناخ، توجد حياة متنوعة. الحيوانات: الغزال الصحراوي، الثعلب الرملي، الفنك. اليربوع، الزواحف، والطيور المهاجرة. النباتات: نباتات تتحمل الجفاف مثل الطلح، الأكاسيا، الحلفاء والشيح. الإنسان والصحراء. اعتمد السكان على الترحال وتربية الإبل والغنم. طوروا طرقاً للتعامل مع الجفاف مثل بناء الخزانات الطينية واستخراج الماء عبر القنوات. اشتهرت المناطق الصحراوية بالأسواق التقليدية مثل سوق الريصاني. الصحراء المغربية عالم فريد يجمع بين الجفاف القاسي والجمال الأخاذ، بين الكثبان الذهبية والجبال الداكنة، وبين الواحات الخضراء والأودية العميقة. إنها لوحة طبيعية وبيئية وثقافية قل نظيرها، وتبقى أحد أبرز كنوز المغرب السياحية والبيئية. يعيش الجمل عادة من 40 إلى 50 سنة، وقد تصل بعض الأنواع إلى 55 سنة في ظروف جيدة. الجمل حيوان قوي يتحمل الحر والجفاف، لذلك عمره أطول مقارنة بحيوانات صحراوية أخرى. الجمل حيوان خارق التحمل، يستطيع العيش في أقصى ظروف الصحراء بفضل قدرته على تحمل العطش، أكل النباتات القاسية، إنتاج الحليب المغذي، وتحمل الحمل الطويل. ولهذا ظل صديق الإنسان في الصحراء منذ آلاف السنين. ماذا يأكل الجمل؟ الجمل حيوان عاشب، ونظامه الغذائي بسيط، لكنه متنوع ويتحمل الظروف القاسية. أهم ما يأكله: الأعشاب الجافة، الحلفاء والشعير والتبن، أوراق الأشجار مثل السدر والطلح، الشوك الصحراوي له فم قوي يتحمل الأشواك، الحبوب. يستطيع أكل نباتات مالحة أو قاسية لا تستطيع الحيوانات الأخرى أكلها. كمية الطعام اليومية للجمل البالغ من 8 إلى 10 كيلوغرام حسب العمل والطقس. شرب الجمل بالمقارنة مع الأكل في الشتاء: قد يشرب مرة كل أسبوعين لأن الجو بارد. في الصيف يحتاج إلى الشرب كل 3 إلى 5 أيام حسب الحرارة.
حليب الجمل، خصائصه وفوائده. حليب الجمل من أثمن المنتجات الصحراوية، غني بالفيتامينات والمعادن مثل فيتامين سي وبي والحديد والكالسيوم والمغنيسيوم. يحتوي على الدهون بنسبة قليلة مقارنة ببقية الحيوانات. يعتبر مضاداً للبكتيريا ومفيداً للمناعة. يشرب طازجاً غالباً لأنه سريع التلف إذا لم يتم تبريده. تستطيع الناقة إنتاج من 3 إلى 10 لترات يومياً حسب الغذاء والصحة. الحمل عند الجمل. مدة الحمل هي 13 شهراً تقريباً، ما بين 370 و 400 يوم. تلد الأنثى عادة مولوداً واحداً فقط. يولد الصغير قادراً على الوقوف خلال بضع ساعات ويمشي مع القطيع. فترة رضاعته تمتد بين 12 و 18 شهراً. الأنثى لا تحمل كل سنة، بل غالباً كل سنتين. خصائص تجعل الجمل ملك الصحراء. السنام، يخزن الدهون ليستخدمها كطاقة ومصدر ماء داخلي. الرموس الطويلة، تحميه من الرمل. الخياشيم القابلة للإغلاق، تمنع دخول الغبار. الأقدام العريضة، تمنع الغوص في الرمال. From here or from here? المخاطر المحتملة في الصحراء. المخاطر الطبيعية: العطش والجفاف الشديد. الخطر: فقدان السوائل بسرعة بسبب الحرارة والعرق. قد يؤدي إلى دوار، صداع، هذيان، ثم فقدان الوعي.
كيفية تجنبها: حمل كمية كافية من الماء، على الأقل 4 إلى 6 لترات في اليوم للشخص الواحد. الشرب بانتظام حتى لو لم تشعر بالعطش. المشي في الصباح الباكر أو عند الغروب. ارتداء ملابس خفيفة وفاتحة اللون لحفظ الرطوبة. ارتفاع درجة حرارة الجسم فوق 40 درجة بسبب التعرض المباشر للشمس قد يسبب تلفاً في الدماغ أو فشلاً أعضاء. كيفية تجنبها: تجنب المشي وقت الظهيرة، ارتداء قبعة عريضة أو وشاح يحمي الرأس، الجلوس في الظل كل ساعة تقريباً، شرب الماء باستمرار. التوهان وضياع الطريق. تشابه الكثبان وتغير شكلها يجعل التوجيه صعباً. الضياع يؤدي إلى الهلاك بسبب الجوع والعطش. كيفية تجنبها: الاعتماد على دليل صحراوي أو GPS، حمل بوصلة وخريطة بديلة، وضع علامات واضحة خلفك مثل آثار الأقدام أو الأحجار، عدم الابتعاد وحدك عن القافلة. الزوابع الرملية والعواصف. الخطر: رياح قوية تحمل الرمال، تسبب اختناقاً أو فقدان رؤية. قد تدفن الأشياء أو تختفي المسارات. كيفية تجنبها: تغطية الأنف والفم بقطعة قماش مبللة، الانحناء والجلوس قرب الأرض، حماية العين بنظارات، التوقف عن المشي حتى تهدأ العاصفة. Just here, please. الحرارة الباردة ليلاً. الخطر: تنخفض الحرارة إلى أقل من 10 درجات في الليل. خطر الإصابة بالبرد الحاد رغم حرارة النهار. كيفية تجنبها: حمل ملابس دافئة، النوم فوق بساط معزول ومنتصف خيمة، تجنب النوم مباشرة على الرمال. الكثبان الرملية. الغوص في الرمال، صعوبة المشي وصعود الكثبان العالية، احتمال الانزلاق أو السقوط. كيفية تجنبها: المشي على الحواف وليس على القمة، ارتداء أحذية مناسبة، التحرك ببطء وثبات. صخور حادة قد تسبب جروحاً أو إصابات في القدم. احتمال انكسار العجلة إذا كانت رحلة بسيارة. يجب ارتداء حذاء قوي. القيادة ببطء شديد. اختيار المسار بعناية.
الأودية الجافة، فيضان مفاجئ عند سقوط المطر على الجبال. انهيار أرضي في بعض المناطق. يجب عدم نصب خيمة داخل واد جاف. التأكد من حالة الطقس قبل الرحلة. مراقبة السماء عند ظهور غيوم ثقيلة. المخاطر الحيوانية. العقارب لسعتها مؤلمة وقد تكون خطيرة على الأطفال. تنشط ليلاً وتختبئ تحت الحجارة. لتجنبها هز الأحذية قبل ارتدائها. عدم وضع اليد تحت الصخور. النوم على سرير مرتفع أو فراش نظيف. أفاعٍ سامة مثل الأفعى الصحراوية قد تلسع عند الاقتراب منها أو الجلوس دون انتباه. لتجنبها مراقبة المكان قبل الجلوس. ارتداء بنطال طويل وحذاء مغلق. تجنب السير بين الشجيرات الكثيفة. الحشرات الطائرة لسعات مؤلمة وقد تنقل بعض الأمراض. تزعج النوم ليلاً. يجب استخدام ناموسية. استعمال كريمات طاردة للحشرات. المخاطر الإنسانية بشرية. فقدان الاتصال. لا توجد تغطية للهاتف في مناطق واسعة. صعوبة طلب المساعدة عند الطوارئ. كيفية تجنبها: حمل جهاز اتصال عبر الأقمار الصناعية. إعلام عائلتك بوجهتك مسبقاً. نفاذ المؤن. الخطر الأكبر في الرحلات الطويلة. يؤدي للجوع الشديد والجفاف. تقدير كمية الطعام قبل الرحلة. حمل احتياطي كاف. عدم إضاعة الطعام أو الماء.
Thank you.